باهي هكا سلخت لي وجهي قدامهم، رزيتني في 200,000 اللي فيهم شهر كامل. كيف 200,000 يا بابا؟ انت 100,000 قدامي. بجاه ربي لا عاد تقول لي بابا، يزي من الكذب. واسمع، فقت بيك انت راهو بيت بحذايا في الدار وانت تستبلها في البنات. انا نستبلها في البنات يا عباد ربي؟ راهي امي امي امي. امك بالله نفرض امك، فما هو شكون يهز للخلاء؟ عليه الكلام المرز هذا، شنو هذا للخلاء؟ هزيت امي للمغاره باش نوريها ثقب الدودي اللي انا جيت منه من 2025. وما نكذبش عليك والله على مرتين حبيت نهزها معايا المستقبل. معناها تحب تهز امك للمستقبل هي متوفيه فيه، انت حكايتك مش راكبه على بعض. اسمعني اسمعني، ادعي ربي كالزويز ما يحكيوش بها امك، تولي منعوتها بالصباع وما ياخذها حد. علاه ما ياخذها حد؟ ماك باش تاخذها انت. لا لا ما ناخذهاش انا، عندي شكون ونحبها ونموت عليها.